بعمل ايه يا سيدي؟ بشيل الاحمر ده كده، وبعدين اشيل الاخضر اهو، بقطعه كده برنواز صغير اهو، ده قشر البطيخ كده، برنواز صغير اهو. عندي ميه بتغلي على النار، اديها سنه ملح ليمون، سنه ملح ليمون اهي، وبنزل كده بالقشر بتاع اللي انا قطعته اهو. قشر البطيخ على النار، وحطيت على النار تاني ميه بتغلي بسكر، ميه بتغلي بسكر اهي على النار كده. عند ميه على النار بتغلي فيها سكر وكده. عندي ثلاثة بولة كده، هنقسم بقى الحدايق ده، هنقول بقى دول هبوا ايه بعد كده. كده اهو كده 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 الدراي، الفاكهة المسكرة اللي بنجيبها بالشيء الفلاني، ومن ساعات بنلف عليها باب القهاش.